السلام عليكم. عندك سؤال، عندك الكحبة، دخلي لقناتي غذائي دوائي، ان شاء الله تلقاي راحتك وتستافدي الناس وتبارطاجي مع الناس. لايك، محتاجة اللايك والمشاهدة ان شاء الله، وان شاء الله تستفيدوا من غذائي دوائي، ان شاء الله تلقاي راحتك. هنا واحد السيرو كنوجدوه بجلفتات، ولا عندك السكر كلاصي مرحبا، الا ما عندكش يكون عندك العسل احسن. كيكون عندك واحد السيرو يعني تصايبيه في الدار ديالك لوليداتك والزوج ديالك والعائله كامله ان شاء الله.